من بعد بقيت كندفع هذا السيفيات وهذا في ال different زعما companies في المغرب، في طنجه وهذا، تقريبا شي 100 CV دفعتو كاملين، ما تقبلتش. عندي l'informatique، بالحق ديك ال interviews بال français وهذا، انت عارف. نهز الشامه شويه. كان هذا هو شنو اسمه الاخر 2010 اول مره غادي كان ديك الساعة Envato، هو واحد ال marketplace كتبيع فيه ال designs ديالك، مثلا Facebook designs، Instagram designs، شي design ال website، شي icône. ديك الساعة كان 2010، كان يلا iPhone ماشي بزاف باش خرج، كانوا كيديزاينيو ديك 3D icons ديالو. المهم ديزاينيت انا شي لعيبات، سبميتيتهم، بعض منهم تريجيكتاو، واحدة منهم تقبلت. ملي تقبلت مشات viral في هذا، في ديك ال catégorie. ديك السيمانات فيتشرات في شنو اسمه plateforme عنده. صافي دخلت واحد بركة ال dollars من تما. هيدا was like oh this is زعما هادشي بحال بصح. Interesting. غير هو المشكل ما كانش عندي البنكه اصلا. البنكات في المغرب ما كيقبلوا، ما كاين حتى شي حاجة يعني. اش لا من عام PayPal. هادشي؟ 2010. في 2010 راه ما كاينش زعما شي طريقه باش تدخل الفلوس ديك الساعه. PayPal ما كاينش، ال crédit، international credit cards ما كاينش في المغرب، يعني هادشي هذا كامل ما كاينش. مشيت كان في استجبت واحد الشركة Payoneer، كانت هي اللي صيفطوا لي واحد credit card. ما عنديش العنوان اصلا، عنوان الدار ماشي مضبوط. صيفط نمول الحانوت واحد السيد صاحبي في واحد الحومه اخرى. وصلت لي la carte. والله الا وصلت زعما، فهمتي. وديك الساعة زعما I need the money. وفي ديك الوقت هذاك باش غادي تقبلت وغادي توصل، خدمت sécurité في اتصالات المغرب. كنا هذه ديما في راسي. المهم هذه اول مرة وقيلا غادي نقولها. خدمت sécurité في اتصالات المغرب في البحر في الصيف. كانوا كيعطيونا 55 درهم في 12 ساعات.